السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. ايوا المهم هنايا طيبت الحوت. وحده قالت لي كطيبي غير شويه. اختي راه غير حنا غير قلالين. ها ما شاء الله. طيبت هنايا الدنجال كتبغي حفيظه، طيبت هنايا الحوت، الله يجعل البركه. حنا غير قلاله راه ماشي كتار، وبا وما نتوما عارفين الناس الكبار ما كياكلوش مزيان. عرفتي انا ما قلاليش شي واحد الدنجال مع الحوت ما دارليش الحوت. صح، حفيظة كتعجبها البصله، كتعجبها الفلفله هكا، وما كتعجبهاش المطيشه، ما كتاكلهاش. يعني داكشي علاش ما كنبغيش نشارك. يعني كندير بصله بوحديتها وكندير الفلفله بوحديتها وكندير مطيشه بوحديتها. انا عزيزه عليا مطيشه انا وبا، حتى ما ماشي بزاف. وهنايا يا لاله حفيظة وحده البارح كنت كنهضر معاها وقالت لي متتبعه ديالي، قالت لي علاش ديما كتذكري حفيظة في الفيديو؟ حفيظة تشهات هادي، حفيظة كتشهى هادي، حفيظة وانتي زعما ما كتشهيش. دابا يبينوه في اليوتيوب، بغاو يخرجوه في اليوتيوب. اي هلا لا مولاتي. واحد المتابعة ما عندها علينا الشر الخالق، وقالت لك بعد علينا شر الخالق، وقالت لك بعد علينا شر الخالق، قالت لك لا خلينا ديما خوت مجموعين ومتفاهمين. انا هي صالحه وصالحه هي انا، واللي ما عجبوش الحال يطرطق يطرطق. هي على فينا هي يطرطق يطرطق. الله يصبر راسو معقد. دابا شحال من واحد كيقول لي، وبالاخص ديك السيدة اللي فاطمة كتقول لك خمسة وخمامس والحرف الكمامس، واللي ما بغاني يطرطق بجنابو ولا ما خصني نجي نقول لها قوليها لي. كتقول لك خمسة وخميس والحرم بالكمامس. ايه كتقولها وكتقول لك اللي ما حملني يطرطق جنابو ولا يطرطق له راسو ولا ما بحال هكا. لا جنابو اللي كيطرطقو ما نعرف. المهم هادشي، ايوا المهم هادشي اللي كاين. راه انا هي حفيظة وحفيظه هي انا. راه ممكن حفيظة هي يقول لها شي واحد شي كلمة هكا، شي حاجة، شي كلمة هكا في الخياطة ولا شي حاجة، وكتصبر هي. انا راه نكون حداها ويقول لها شي واحد شي كلمة راه كنرد عليه بال double. والله الا كنرد عليه بدا كنقول له الا ما عجبكش الحال هز حوايجك وسير بحالك. خصوصا الا قال لك نقصي ليا حفيظة في الثمن. عرفتي حيت كيقول لها نقصي ليا في الثمن، مالها يا اختي؟ كتقتلني صالحه بالضحك. يا عرفتي والله الا شتي انا وحفيظه باش تعرفوا هذه علاش انا ما كنخرجش بزاف، علاش ما كنمشيش عند الناس بزاف، علاش انا ما سوقيش خرجت ولا ما خرجت. راه انا وحفيظه راه عرفتي. اجي نقول لك قالت علاش كتخرج حفيظة وكتجلسي انت في الدار. ايه قالت لي علاش كنجلس انا في الدار بزاف وحفيظه هي كتخرج. قلت لها ومن بعد راه خرجت حفيظة ولا دخلت انا ولا خرجت هي. راه شوف نجيكم من الاخر، راه ما غادي يدخل بيني وبينها حتى شي واحد نيشان، كما با يكون واللي تشهاتها واللي بغاتها واللي بغى لها خاطرها نطيبها ليها على راسي وعينيا. اقسم بالله يا كاينه شي مرات كيكون عندنا العشاء ديالنا وكنعرف انا ماكلت حفيظة كي دايرة، راه بحال اش غنقول لكم، تقولوا شي بنيه صغيرة. كنقول لها اشنو بغيتي في العشاء نصاوبوا لك بوحديتك، يعني كنمشي نطيبوا ليها. يا اختي راه اختي هذيك وعزيزه عندي، وانا عزيزه عندي الحريره بزاف انا والوالدة هي داكشي اللي كلات هو داكشي، مرات كدير كتكروط كاع هي صافي ما كتعشاش. وانا كتعجبني نشرب الحريره، الحريره عزيزه عندي في الليل، انا اللي بغاني يصاوب ليا الحريره. والمهم راه شوف انا غير جالسة في الدار، هي جالسة في الدار، واش نتغن معاها ما نتغنش مع اختي. راه اللي بغاتها نطيبها ليها. براني الا تشهى شي حاجة وقال لي بغيت شي حاجة، بغيت يعني تشهيت شي حاجة راه نطيبها ليه. عصاك اختي راه ما عنديش مشكل، حيت يكون عندي كلشي في الدار راه نطيب، ما عنديش مشكل، حيت ما يكونش لا غالب الله. ايوا المهم هادشي اللي كاين. حفيظة هي صالحه، صالحه هي حفيظة. المهم اللي عجبو الحال يتفرج فيا، اللي ما عجبوش الحال ما يتفرجش فيا. راه ماشي ضروري انك تفرجي فيا، ما عجبتكش ما تفرجيش، ما تعلقي، ما حتى شي حاجة. راه الناس اللي كيعرفوني راه حفيظة عزيزه عندي بزاف. ها وانتي تشوفي يا اختي. ها انتي واحد المتابعة حشومه عليك اختي، راه حفيظة انتي كاع وتقدري تقولي لها الا تشهيتي شي حاجة نطيبها ليك، حشومه بالعكس. وييه ايه وكون عرفت بغيتي تطلعي وكون قلت لك جيبي لي ديك الطبيسيلات باش ندير نيت هاد الشليضه صافي راه طايبه. ايوا المهم هادشي اللي كاين. ايوا تبارك الله عليا الصراحة كتجي بنينه. شوفوا البنات اللي بغات تجرب هاد الطريقة، يا طيبتي في العواد، يا طيبتي في البوطه، يا طيبتي عرفتي كي كتجي، حيت كديري في الجنب هكا البصيله وديري فلفله هكا، عرفتي كي كتجي واعرة واعرة واعرة. عرفتي شنو كندير انا حيت نبغي ناكل كضحك عليا حفيظة، كنجيب هكا الخبز وكان كندير شوية هاكل شوية وندير بحال الساندويتش، عرفتي كضحك عليا كتقول لي كندير تقريبا عرفتي نص خبزه هكا، كتقول لي زعما تاكلي هادشي، قلت لها ناكلو عيد ناكل شوية ونوض. كتقول لي فيك غير الفم. عرفتي شي مرات حيت كنشوف بحال هكا كيجيني عرفتي شي حاجة زوين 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 بنينه بنينه. هادي ما درت لها لا داكشي اللي طلقات هكا، المهم ما درت لها لا ملحة لا بزار لا حتى شي حاجة هكاك، لا ملحة لا والو، هادي حتى هكاك هادي هكاك. انا راه ما كنكثرش الملحة، ما كنديرش الملحة، ما عزيزش عندي، يعني كيكون داكشي على حقه وطريقه كيجي بنين وكيجي يا سلام. ايوا اش غنقول لكم، هادشي اللي كاين. نمشي دابا نجيب طبيطيلات، كل نجيب غير ثلاثة، هادي وهادي وهادي وصافي، كل واحد صافي. دابا راه والعافية صافي راه تقريبا طافية. ايوا اش غنقول لكم، وجنبي هنايا راه كنت كنصاوب، دابا غادي نجمع هادشي ونشطبو. ها انتم شتي صافي. دابا كملت نجمع هادشي، راه قريب الغدا نيت، دابا يدخل با يصلي الظهر ويدخل. واش دخل با؟ مازال مازال مازال. قلت لك خليها تما حتى نزلو زعما نتغداو. وراه طايبه يا صاحبتي غادي تحرق. هبطيها للارض. لا لا حيت بغيت نهبط نجمع هادشي ونمشي نهبط. وطيبت لك واحد الخبز يا سلام، بلاتي نقطع لكم الفيديو ونمشي نوري لكم هنا الناس طيبت هنايا في الكوشة. ها يلاه طيبت، بلاتي نمشي نوري لكم الخبز اللي طيبت بلا كاع ما نقطع الفيديو. ها انتم ها الخبز اللي طيبت، خبزات نيت. دابا نغمقو نجمعو ونديرو في الميكا خبوزات نيت، الخبز نيت، خبز يا سلام. تاكليه مع درت 5 وقريصه، حيت ما كنعجن نهار وكنمشي يومين ولا كنمشي نهار. المهم الا جا شي واحد اللي ياكلو هي هذيك، الا سميتو الا تكلاو هذاك ما تكلاش نبقى نعجن نهار وكنمشي يومين. وهاد الخبز هذه هي القريصه عندي انا، هذه هي القريصه وهذه هي الخبز. الا قلت لكم خبزه ها هي خبزه، الا قلت لكم قريصه ها هي القريصه نتاعي انايا. والمهم هادشي اللي كاين. كنتمنى هذا الفيديو ان الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من اللايكات والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعيل الجرس وتوصلكم جميع الجديد. والى اللقاء الى فيديو المقبل ان شاء الله.